بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، والنهاردة هنعرض كلام خطير جدا ومؤثر، بل إننا ممكن نقول إنه كلام صاعق خصوصا للمسلمين. كلام من النوع اللي بيكون فقط داخل الغرف المغلقة، والمسيحيين كانوا حريصين جدا إن الكلام ده ما يعرفوش أي حد، لا لشيء إلا إنهم عايزين يحافظوا على نسيج هذا البلد الواحد ويرحموا المسلمين من حملات ارتداد جماعية من الإسلام للمسيحية، طبعا لو المسلمين وصل لهم هذا الكلام الصاعق. النهاردة هنعرض حوار تاريخي، بطل الحوار هو البابا شنودة الثالث نفسه، والحوار كان بسبب إن الجماعات الإسلامية عرضوا على البابا شنودة إنه يدخل الإسلام. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، أو لو مهتم بالقضايا الفكرية المعاصرة ومواضيع الإيمان والإلحاد، أو لو انت مهتم بالإسلام بشكل عام، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. اولا حابب اقول ان مفيش ادنى دليل على ان الحوار اللي هنعرضه ده حوار حقيقي حدث بالفعل. هو مجرد بوست منشور على الفيسبوك، وواضح ان البوست ده منقول من مواقع تانية، وكل المواقع دي بتقول انها بتنقل عن جريدة الديار. وحاولت على قد ما اقدر اني اجيب المصدر الاصلي لكن معرفتش، وانا في الحقيقة ما يهمنيش اصلا هل الحوار ده حقيقي ولا لا. انا يهمني الادعاءات اللي موجودة في المنشور، واللي طبعا بتدور في اطار اثبات صحة الديانة المسيحية من المصادر الاسلامية. ويهمني برضو الهدف الرئيسي من وراء هذا المنشور، وهو محاولة تشكيك بعض المسلمين في دينهم، والاهم طبعا تثبيت المسيحيين على دينهم، او زي ما بيقول صاحب المنشور نفسه في نهاية المنشور، ان المسيحيين يعرفوا انهم اقوى بكتير قوي، بس مش في العضلات، لا، بالعقل والمسيح يسوع. وطبعا حابب اشكر الاخت اسراء موسى على انها دلتني على هذا المنشور وحرصها على تفنيد الشبهات والاكاذيب اللي موجودة في هذا المنشور. في حاجة تانية مهمة جدا حابب اوضحها، وهي ان الحوار معروض في اطار صراع بين البابا شنودة والجماعات الاسلامية الارهابية، مع انه المفروض يكون حوار بين المسيحية والاسلام، حوار اسلامي مسيحي او مسيحي اسلامي. لكن استبدال الاسلام بالجماعات الاسلامية او الارهابية له هدف واضح جدا، وهو محاولة تشويه صورة الدعوة الاسلامية بشكل عام. بمعنى ان اي حد هيدعو الناس لاعتناق الاسلام هيتم وضعه تحت اطار الجماعات الاسلامية الارهابية. وطبعا المنشور بيتكلم عن محاولات تفجير كنايس وما الى ذلك، على اساس ان المسلمين مش قادرين يغلبوا المسيحيين في الحوار فبيلجأوا للعنف. وطبعا مش محتاج اقول اني ضد اي نوع من اعمال العنف، لكن كمان ضد خلط الحوارات الدينية بأي صراعات أخرى. وبالتالي أنا مهتم فقط بالادعاءات الدينية الموجودة في المنشور، وأقصد بالادعاءات الدينية أي ادعاءات بتحاول إثبات صحة المسيحية، أو بتحاول إثبات بطلان الإسلام، أو حتى بتحاول تشويه الإسلام والمسلمين. طبعا المنشور طويل جدا ومليان ادعاءات كتيرة، لكن علشان تكونوا معايا في الصورة، المنشور بيعرض السيناريو كالآتي. صورة المنشور فيها البابا شنودة الثالث جالس على مائدة اجتماعات، وظاهر معاه في الصورة مرشد جماعة الإخوان وكمان الشيخ محمد حسان. طبعا أنا معرفش الصورة دي مصدرها إيه وهل هي حقيقية ولا لأ، لكن في الآخر صاحب المنشور عايز يديلك انطباع إن البابا شنودة كان في حوار مع ناس جامدة قوي وتقيلة قوي، وطبعا البابا شنودة رد عليهم كلهم بردود قوية وشديدة ومفحمة. مشكلتي الكبيرة مع هذا المنشور إنه مليء بالكذب، كم رهيب جدا من الكذب والجهل والتدليس يخض الحقيقة. ولو المنشور ده معمول علشان تثبيت إيمان المسيحيين وبيان إنهم جامدين قوي وردودهم مفحمة ومحدش يعرف يرد عليهم، فالحقيقة أنا صعبان عليا جدا أي مسيحي مصدق إن المنشور ده حقيقي.
وإن المنشور ده فعلا بيحتوي على ردود مفحمة من البابا شنودة، وإن الحكومة بتمنع المسيحيين من الرد، وده طبعا حسب ادعائه هو في المنشور، وإن المسلمين خايفين من نشر مثل هذه الحوارات لأنها تحتوي على ردود مفحمة لا نستطيع الرد عليها. وأقل ما يقال هنا إن كل ده مهزلة ومسخرة وكذب وكلام غير حقيقي. المسيحيين عارفين كويس قوي إنهم ممكن يردوا على أي حاجة هم عايزينها، لكن المشكلة اللي كلنا عايشين فيها بشكل عام سواء مسلمين أو مسيحيين هي إن أغلب الناس من العوام بتعتبر الحوار بين الأديان نوع من الهجوم، وده بالتالي بيؤدي لوجود مشاكل بين الطرفين. لكن ارجع مرة تانية واقول ان المشاكل دي سببها ان في طرف مش بيلتزم بآداب واخلاقيات الحوار والمناظرة. الكلام لازم يكون بالحكمة والموعظة الحسنة وبالتي هي احسن، لكن الكذب والتدليس والخداع زي اللي بنلاقيه بكثرة شديدة في هذا المنشور هو اللي بيؤدي ان غير المسلم بيشعر ان دي محاولة لتشويه دينه وخلاص، وإن المسيحي بيحاول يثبت صحة دينه ولو بالكذب والخداع والغش. وإحنا لازم نسأل سؤال: لو دينك صحيح بالفعل ليه بتلجأ للكذب؟ وأول كذبة في المنشور هو ادعاء إن المسيحيين ممنوعين من الرد. طبعا أنا كشخص مسلم مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي عارف كويس قوي إن المسيحيين عندهم كل وسائل الرد الممكنة، سواء كانت وسائل خاصة بيهم هم للمسيحيين فقط أو وسائل ممكن توصل للمسلمين كمان. المسيحيين عندهم قنوات فضائية وعندهم دور نشر وعندهم كل حاجة يقدروا من خلالها إنهم ينشروا ردودهم. أنا شخصيا بدخل الكتير من المكتبات المسيحية وعارف كويس قوي إن عندهم كتب كتير بيردوا فيها على المسلمين. أمال كتب القمص عبد المسيح بسيط أبو الخير أستاذ اللاهوت الدفاعي بتعمل إيه؟ عنده كتب بيرد فيها على المسلمين بشكل واضح جدا وصريح. وبصراحة أنا مش عايز أطول في الحتة دي كتير، لكن ببساطة المسيحيين عندهم كل طرق الرد الممكنة وهم بيستغلوا كل الطرق دي أمثل استغلال، لكن المشكلة زي ما قلت في المحتوى نفسه والرد نفسه. المنشور بيقول إن الأرض المشتركة اللي كانت عليها الحوار هو المصادر والمراجع الإسلامية وخصوصا القرآن الكريم، والمفروض ان البابا شنودة نفسه حسب المنشور وضح ان السبب ورا ده هو ان المسلمين مش بيفهموا حاجة في المراجع المسيحية. وبما ان البابا شنودة عالم علامة حبر فهامة فهو اكيد فاهم في كل المصادر الاسلامية خصوصا القرآن الكريم، وبالتالي الحوار كان من خلال الحاجة اللي الطرفين فاهمين فيها. وبغض النظر عن النقطة دي نبقى نرجع ليها تاني بعدين، عايزين نشوف شوية نقاط بسيطة في المنشور بتوضح قد ايه البابا شنودة فاهم في الإسلام وفاهم في القرآن. زي ما بيقولوا كده بداية القصيدة كفر. المنشور بيقول على لسان البابا شنودة انه بيقول الآتي: وعموما سأقول لك في حديث بيقول من تعلم لغة قوم أمن شرهم. لولا ان الحوار ده منشور على مواقع مسيحية كبيرة ومشهورة والمسيحيين طايرين بالمنشور ده طير، لدرجة ان سبب معرفة الاخت اسراء بالمنشور هو ان زميلة ليها مسيحية دعتها لقراءة المنشور بتركيز، قال يعني المنشور مليان كلام قوي ولازم يتقري بتركيز. بمنتهى السهولة هنكتب في جوجل من تعلم لغة قوم أمن مكرهم، سواء مكرهم أو شرهم مش هتفرق. أول نتيجة هتطلع في وشك بتقول الآتي: إن الحديث من تعلم لغة قوم أمن مكرهم ليس له أصل في كتب الحديث ولم يروه أحد من أهل العلم، إنما هي مقالة انتشرت بين الناس في هذا العصر وتداولوها بينهم ثم نسبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كذبا وزورا. ولقد علمتم أيها الأعزاء تحذير رسول الله صلى الله عليه وسلم ووعيد للذين يكذبون عليه، حيث قال: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. طب سيبك من جوجل، نفتح مع بعض المكتبة الإسلامية الشاملة ونبحث في المكتبة كلها عن عبارة من تعلم لغة قوم. أول نتيجة هتطلع من تعلم لغة قوم أمن مكرهم، هذا ليس بحديث. وتقريبا كل نتائج البحث التانية بتوضح ان ده مش حديث.
ومفيش حاجة زي كده لا في كتب الحديث ولا السنة ولا السيرة. فاهم يعني ايه؟ يعني العبارة دي مش موجودة في كتبنا اصلا. يعني مش حتى حديث موجود لكنه ضعيف او حتى موضوع، لا، دي عبارة مستحدثة اصلا بعد زمن كتب الحديث بكتير جدا، وتم نسبتها للنبي محمد صلى الله عليه وسلم في وقت قريب. بالله عليكم ازاي بعد الهبل ده نتعامل مع المنشور بجدية؟ تعالوا نشوف مصيبة تانية. المنشور بيقول على لسان البابا شنودة الآتي: هل ذكر القرآن عن أحد أن سلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا؟ وهو طبعا بيقصد من كده إن مفيش حد أحسن من المسيح بشهادة القرآن نفسه. مفيش حد أبدا اتقال عنه سلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. طبعا ده كذب مع غباء مع جهل مع حاجات كتير تانية. الآية اللي المفروض البابا شنودة بيقتبسها موجودة في سورة مريم الآية رقم 33، وعلشان توصل للآية رقم 33 لازم تفوت الأول على الآية رقم 15 اللي من نفس السورة اللي موجودة في الصفحة اللي قبلها على طول، واللي بتقول: وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. نفس الكلام بالظبط تقريبا، لكن الآية هنا بتتكلم عن سيدنا يحيى عليه السلام اللي اتولد قبل المسيح عليه السلام. فلما القرآن اتكلم عن ولادة سيدنا يحيى عليه السلام قال عنه: وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. ولما اتكلم عن ولادة المسيح عليه السلام قال على لسانه: والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. وطبعا بقول قال على لسانه لأن الآية في سياق ذكر معجزة كلام المسيح عليه السلام في المهد. وتخيل يا مؤمن واحد مسيحي بيستشهد بآية من القرآن الكريم على صحة عقيدته المسيحية، والآية دي موجودة في السياق ده. فأشارت إليه قالوا: كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال: إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. والسؤال هنا: عمرك شفت بجاحة أكتر من كده؟ ده غير ان الآية القرآنية دلالتها على عبودية المسيح اصلا واضحة جدا. الآية بتقول: والسلام علي، يعني زيه زي اي مخلوق عليه السلام من الله، والسلام من الله هيكون عليه في مواقف بتكون صعبة جدا على اي مخلوق. يوم ولدت يعني له بداية بولادته زيه زي اي مخلوق، ويوم أموت يعني هيقهر الموت زيه زي أي مخلوق، ويوم أبعث حيا يعني هيتحاسب بين إيدين الله عز وجل زيه زي أي مخلوق يوم القيامة. إزاي بعد كل ده وبأنهي عقل في الدنيا نستدل بالآية دي علشان نثبت بيها صحة الديانة المسيحية؟ تعالوا نشوف مصيبة تانية المنشور بيذكرها على لسان البابا شنودة. المنشور بيقول إنه اقتبس آية قرآنية كالآتي: يا مريم إنا اصطفيناك وطهرناك وجعلناك فوق نساء العالمين. وطبعا الآية ما بتقولش كده، الآية بتقول: وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. وطبعا ده كان في سياق المقارنات العجيبة اللي المسيحيين بيعملوها ما بين المسيح عليه السلام والنبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكأن مجرد وجود أفضلية للمسيح على النبي محمد صلى الله عليه وسلم هيخلي المسيح هو الله نفسه. والموضوع ده هنبقى نرجع له بعدين، وأحب أشير إلى أن الأخ محمود داود له فيديو بيتكلم فيه عن الموضوع ده، هضع لينك الفيديو بتاعه تحت في الوصف. لكن زي ما الأخ محمود داود بيقول، الطبيعي أن المقارنة تكون ما بين الإله نفسه في المسيحية والإله نفسه في الإسلام، مش أننا نقارن ما بين الإله في المسيحية والرسول في الإسلام. ما علينا. المهم يا ريت قبل ما تقتبسوا آيات قرآنية تبقوا عارفينها كويس الأول وتقتبسوها صح. تعالوا نشوف مصيبة تانية. المنشور بيذكر على لسان البابا شنودة الآتي: حين سألوا محمدا من أنت؟ قال لهم أنا بشر مثلكم أدبني أبي فأحسن تأديبي. لو أنا ما كنتش متأدب بآداب الإسلام كان هيبقى ردي على كلام زي كده عبارة عن كلمة واحدة:
واللي يغيظك اكتر من كده ان المسيحيين مقتنعين ان دي ردود مفحمة، وان الحكومة بتمنعهم من نشر الردود دي خوفا على المسلمين الغلابة انهم لو سمعوا الكلام ده هيرتدوا عن الاسلام وهيدخلوا المسيحية. المشكلة الاكبر ان الكلام ده فيه مصيبتين مش مصيبة واحدة. المصيبة الأولى هي إنه معروف عند كل الناس إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يتيما، حتى إن الله عز وجل قال في القرآن الكريم عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم: ألم يجدك يتيما فآوى، في سورة الضحى. وطبعا في خلاف حول تحديد تاريخ وفاة والد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، لكن أقصى تاريخ لوفاته هو لما عمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان 18 شهر، يعني كان عمره بالكتير 1.5 سنة، يعني ما كانش واعي لمعاني التربية المعروفة. ده غير ان الرأي الاشهر عند العلماء هو ان والد النبي محمد صلى الله عليه وسلم مات اثناء فترة حمل النبي صلى الله عليه وسلم في بطن امه. فازاي بعد كل ده النبي نفسه هيقول أدبني ابي فاحسن تأديبي؟ ده غير المصيبة التانية، وهي ان الرواية اللي موجودة في كتب المسلمين هي ان النبي صلى الله عليه وسلم قال أدبني ربي، مش أدبني ابي. ده غير ان علماء الحديث بيقولوا ان الحديث ده غير ثابت لكن معناه صحيح، لان القرآن الكريم نفسه بيقول عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. فوق المصيبتين دول في مصيبة ثالثة، وهي ان المنشور نفسه ذكر ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يتيم. يعني بيقولوا لو كنت كذوبا فكن ذكورا. المنشور نفسه بيقول ان النبي محمد كان يتيما واللي رباه كان عمه ابو طالب، زي ما كل الناس عارفة. والكلام ده على لسان البابا شنودة. المنشور بيقول: ومعروف ان رسول الاسلام مات يتيما ورباه عمه ابو طالب ومات ابويه وهما وثنيين. فازاي تقول في نفس ذات المنشور الواحد ان رباه عمه ابو طالب، وبعدين تكذب وتقول ان النبي نفسه قال أدبني ابي فاحسن تأديبي؟ تعالوا نشوف مع بعض مجموعة من المصايب في مصيبة كده. المنشور بيذكر على لسان البابا شنودة الآتي: من هو المسيح؟ جاء في القرآن أنه يحيي العظام وهو رميم ويخلق من الطين طيرا بإذن الله. الرياكشن مفروض نجيب رياكشن أحمد شفيق وهو بيقول إيه؟ احنا كده خلاص وصلنا للقاع. المفروض ان البابا شنودة بيقول انه جاء في القرآن الكريم عن المسيح انه يحيي العظام وهو رميم. فاهم يعني ايه ان مسيح يقول ان المسيح يحيي العظام وهو رميم؟ يعني بيقول ان المسيح عليه السلام والعياذ بالله رميم. رميم زي ما بنقول بالعامية رمة، يعني جه كحلها فقع عينيها وعماها وبعدين شنقها ودفنها وردم عليها. بالله عليكم ده مستوى يتقال عنه انه رد مفحم لازم يتمنع نشره بالقوة؟ والله لازم يتمنع نشره علشان محدش يتريق عليكم ويحط عليكم. انا مش قادر افهم ازاي منشور زي ده اكتر من 3600 شخص عاملين له شير واكتر من 3000 شخص عاملين له اعجاب. فين العقول يا جماعة؟ ارحمونا. مش كده. اللي اعجب من كده ان الاية القرآنية الحقيقية ملهاش اي علاقة بالمسيح عليه السلام لا من قريب ولا من بعيد. ده مش بس كده، السورة كلها اصلا ما فيهاش سيرة المسيح. الآية موجودة في سورة ياسين الآية رقم 78: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. في الآية اللي بعدها: قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الآيات بتتكلم عن الله عز وجل، ملهاش أي علاقة بالمسيح عليه السلام، ولا حتى السورة نفسها جايبة سيرة المسيح أصلا. أنا عايز أسأل سؤال بسيط جدا: إيه اللي جابرهم على الكذب الأقرع ده؟ أما موضوع إن القرآن بيقول إن المسيح خلق بإذن الله، فمرة تانية الأخ محمود داوود له فيديو ممتاز بيتكلم فيه عن الموضوع ده، هتلاقوا اللينك بتاع الفيديو تحت في الوصف. تعالوا نشوف مجموعة تانية من المصايب مع بعض في نفس المنشور. بيقول على لسان البابا شنودة الآتي: من هو المسيح؟ هل المسيح أم نبي الإسلام هو الذي سيأتي ليدين العالم؟ الإسلام بيقول: يا أيها الذين آمنوا لا تأتي الساعة حتى يقف وينادي بينكم أن عيسى ابن مريم ديان العالمين. طبعا الكذبة دي ليها أكتر من فيرجن وبيألفوا ليها أكتر من صيغة للآية اللي مفروض بتقول إن المسيح هو ديان العالمين.
ودي طبعا من أشهر المصايب اللي فضحناها أكتر من مرة، لكن لسه في ناس جهلة بتنشر نفس المصيبة. الأخ أحمد سبيع عمل فيديو عن المصيبة دي وبيبين الكلام ده بيقولوا كبار رجال الكنيسة في مؤتمراتهم العلمية. المفروض إن ده كلام بيقولوا كبار رجال الكنيسة وفين؟ وفي مؤتمرات علمية. وطبعا كلنا عارفين إن الآية دي موجودة في سورة المزدلفة، ودي طبعا صورة وهمية بنضحك بيها على النصارى والملاحدة الجهلة اللي بيهاجموا الإسلام بغير أدنى علم ولا معرفة، وفاكرين نفسهم جامدين جدا، وعلى رأي محمود داود جامدين زحليقة، مش في العضلات لا بالعقل. اللي أعجب من كده إن صاحب المنشور بعد كل مصيبة من دول بيكتب عبارات زي الآتي: والكلام السابق أين يذهبون منه، على أساس إنه كلام جامد ومفحم ومش هنعرف نرد عليه. وبنلاقي كمان صاحب المنشور بيقول الآتي: ولكن هذه هي العادة يا إخوتي، عندما يحس الإنسان إنه مغلوب من نفسه، مغلوب من ذاته، مغلوب مما عنده، تايه مش عارف يعمل إيه، فيلجأ لأسلوب العنف، أو يضحكوا على بنت ويغروها بمركز أو وظيفة أو جواز، يبقى ليس دين عقيدة أو إيمان. طبعا كل ده على أساس منتصر علينا في عقر دارنا، حلم الانتصار في أرض الإسلام. ده كان عنوان فصل كتبته في كتاب البيان شبهات وردود، تأليف مشترك بيني وما بين الأخ معاذ عليان ومحمود عليان. كنا بنرد فيه على شبهات أثارها الأنبا بشوي، والحقيقة إن المسيحيين من زمان بيحلموا الحلم ده، بيحلموا إنهم يثبتوا صحة المسيحية من المصادر الإسلامية. طبعا دي فكرة أقل ما يقال عنها إنها هبل وعبط، لكنهم مستمرين فيه إلى يومنا هذا ومش بيزهقوا. في الحقيقة الفيديو ده أنا خصصته فقط للمصايب اللي موجودة في المنشور، والمفروض أي مسلم عاقل عنده مقدار صغير من العلم لما يشوف المصايب والمهازل دي كلها يقول الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. نعمة الإسلام دين الله الحق اللي مش بنحتاج لا كذب ولا تدليس ولا غش عشان ننصره. ويعرف أكيد إن أي حد بيهاجم الإسلام العظيم وهو بالمستوى المنحط ده من العلم وبيستخدم الكم ده من الكذب والتدليس، أكيد شبهاته منحطة زيه، والرد عليها من أسهل ما يكون. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. إن شاء الله في فيديوهات قادمة بإذن الله ممكن نتناول بعض الشبهات العبيطة اللي كانت موجودة في هذا المنشور ونرد عليها بشكل تفصيلي. لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم مشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن مثل هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.